يعني صحيح انه فارس طالع ازعر ومنزوع جده. شو يا فارس؟ تفضلي تيتا لطيفة. بس ستي ها؟ قرب سلم على امك، قرب قرب. حبيب قلبي حبيب قلبي، هيك شنقلك انا. يلا خلص، ها بنزل هيك درجة 2 3. هلا كيف بدهم يقعدونا على الكرسي ما بعرف. يعني على الراحات يا تيتا لطيفة. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. اهلا فيكم. هاي هاي هاي، اهلا بالشباب. وين بدي اقعد؟ يلا. بس كيف بدي اقعد؟ بدنا نقعدك على الراحات يا تيتا لطيفة. يا حبيبة قلبي. هاي اوف، بعد بعد بعد. يا هيدا هودي شو عم تلعب هودي؟ يا عم لازم بيقوم وحياة الله. ايه لازم يجيب اياه حبيبي كده. هودي انا شايفه جايبينهم stock. Stock ايه. هودي يا تيتا كانوا منيح بس نزعهم فارس. ليش هالصوت؟ لا يقبرني فارس. يا حبيبي طول عمرك حبيب قلبي. طول عمرك. تيتا لطيفة، نحن مبسوطين فيك اليوم كثير كثير، وانت احلى surprise بعتقد لفارس كرم الليلة، وخاصة انك شاركتي معه بكليبين. نعم. شو بتقولي له باخر هيدا الكليب؟ شو بقول له؟ طالع لجدة؟ ايه بقول له طالع لجده ازعر ومنزوع. والاضرب من هيك، والاضرب من هيك، انا قاعدة ناطرته وضيعته، لقيته نايم بين 10 12 ختياريه هيك النسوان. عجبي؟ صيت حلو. جيت وصرخت لك صوت بالمقلوب، ولك يا ابو فارس تعا شوف، اللي مش سنين بربيه تجاوزه، تلاقيه نايم بين قرطة الختياريه. بدي اقول لك اكثر. ولا حدا، ولا حدا الا ما ضاف لي شيء مش منيح. صيت عاطل هيدا لازم تقولي انه انا ما في مني، وانه انا منيح. لا لا، جدي كان منيح. لا تقبرنا، هذا كان بالفيديو كليب. خلي لي بس انت شخصيا ما في منك بالعالم. حبيب قلبي، طول عمرك. هي قد ما بتحبك اجت اليوم مخصوصي لحتى تشوفك. بس قالوا لي فارس يا حبيبة قلبي طول عمرك. تيتا لطيفة، نعم. خلي لك عائلتك. اخر فترة كمان بس عم تقولي له لجدك تجوز وما خبرك، طلعت الخبريات بالمجلات. هلا لا، هلا نية بدنا تحكينا على المضبوط. ليك وين يحيى حدك وتحكينا الحق. لك بتمنى. هي بدنا اياها. لا، ناس بيقولوا خاطب، ناس بيقولوا تجوز، ناس بيقولوا طلق، ناس بيقولوا مدري وين هو بده يسافر يتجوز برا. هلا خبرني الحقيقة انت شو بدك تعمل؟ ولا شيء ابدا. يعني امك بدها تعرف من العالم ولا منك؟ 100% عم تحكي صح، بس ما في شيء ابدا. ما شيء ابدا، لا هيك ولا هيك ولا شيء ابدا. روح شو الخاصية بس. هي مش قلة خاصية، خاصيته منيحة يخزي العين عنه. هو لو بخفف خاصية شوي بيتجوز. شو قصدك؟ بده يخفف خاصية. دخيلك يا ميشو انت. خليلي اياك حبيبة قلبي. حبيب قلبي. خليلي اياك يا تيتا. تيتا لطيفة، اهلا وسهلا فيك بحديث البلد، انت شخصية اعلانية وتلفزيونية معروفة جدا، واليوم حبينا انك تفاجئي ضيفنا فارس كرم من بعد ما مثلتي معه بكليبين هن الغربة والأرجيلة. صحيح انه كثير ناس بفكروك عن جد امه لفارس؟ مزبوط، كثير ناس سالوني انت مزبوط امه لفارس؟ قلت لهم لا يا عمي، لا لا لا، خصوصا لما كنت عم بغنجه مرة قلت له ريتك تقبر امك. لما خلصنا من التمثيل قلت له يا تعطير هالانية امك تسمعنا من شو بتقول عني هلا؟ بتنبسط منك، ما في ام غير ما بتنبسط بهالدعوه عن جد. تيتا. لطيفة، انت عندك 3 شباب على كل حال، الله يخلي لك اياهم، وبنوت. نعم. انطون ومارون. انطونيو ومارون وجو ومارلين. مجوزتيهم؟ كلهم كلهم. شفتي لازم لكن نديرك على فارس. الحمد لله. هلا بعد بدي فارس، بعد بدنا بدي جوز فارس تطمن بالي. يلا ان شاء الله. ولا مجوز؟ لا لا، يا بدها تجوز فارس لتطمن بالها، يا بدها تجوز فارس لتشغل بالها. وحده من الاثنين. واي دينا تيتا بتقولي انك انبسطتي كثير بالتصوير مع فارس. نعم. شو بتخبرينا عن فارس وراء الكواليس؟ يعني فارس شو بدي اقول لك عنه؟ الناس، في كثير ناس بيقولوا فارس شايف حاله فارس ما في اطيب من قلبه. الله يخليك. ولما بكون مع ال équipe كله بتفتكري انه واحد منهم، يعني ما حدا بيزعل منه، ما حدا، وبيعاملهم معاملة منيحة الله يخليك. يعني اللي بدك يعني كل شيء منيح على فارس. هيدا اللي قلنا له، هيدا لان انا دخلت معهم وعشرتهم وشفتهم. ولما الضيعة جاي فارس، ولما الضيعة يا ابو فارس، يا ابو فارس، صاروا بس يشوفوك الناس يقولوا لك يا ابو فارس، اجا فارس، وفكر وصاروا يعطوا لك ام فارس فترة. نعم. في شغله صارت معي بعد ذكرها بكرطاج، قد ما هالقصة علقت بذهن العالم. قبل ما فوت على المسرح صارت كل العالم لما الضيعة جاية فارس، لما الضيعة. والله هيدي يعني اهم شيء شغله صغيرة علقت بذهن العالم. عن جد ما بيقدر واحد يسمع اغاني فارس بلا ما يضحك، بلا ما يضحك، بلا ما يتبسم وينبسط. قد ما تكون مأنجرة معه الواحد بده يضحك. ايه مأنجرة، مأنجرة بالفعل انجرا. انجرا بقى يعني هيدي طلعت فرانكو انجرا. ايه انجرا. الله يستر. قد ما تكون مهضوم ما رح تطلع اهضم من تيتا لطيف. ما انا شفتيني ساكت، بتاخدك على البحر وبترجعك عطشان. اكيد برجع عطشان، اكيد برجع عطشان، بس ومنشف ريقي كمان. سلامة قلبك تيتا لطيفة. يعني إذا بس ندعي له لفارس إنه يضل مبتسم بحياته قد ما الناس بتبتسم بس تسمع أغنيته وتسمع صوته الحلو. الله يخليك يا رب. ونجوز ونجوز. إذا بعد حدا بيقول له بده يجوزه رح أول ما يشوف بالطريقة كفن. دينا أنا أقرب أنت الوحيد، لا أنت الوحيد اللي بعد ما قلتي له الله يخليك، أنت وجورج بعد ما قلتي له بدنا نجوزك. أنا شو اللي هو اللي بيبسطوا لفارس خلي فارس يعمله، اللي بيبسطوا إنه نسرب كلنا سوا. الكل يحكون على دينا. الكل يحكون على دينا. ليه؟ لأنه بس تحكي بتسحب لهم قلوبهم لهالشباب. يا عيني بدك بوسه. طيب يا فارس، تيتا لطيفة، تيتا لطيفة وست وطلع لها الشعر بس شافت دينا، انت معقول ما تطلع لك شغنيه هيك انا تخرسنت بس شفت دينا. لا بدك تطلع لك شغنيه حلوة تقلها. لا لا الليلة منى رولا دينا خلص فارس Angels عاملين له. انا خلص طالع. فارس هون مجنون. فارس بدك تغني غنية هيك لدينا؟ ايه لدينا، لدينا بدك تطلع لدينا الليلة. مش صعب يطلع دينا يا ميشيل. مش ضروري لدينا دينا، بس انه إلها هي شخصيا. نعم. يا لك تقبر قلبي هالضحكة والشام صف الالماس، شفافك ما خلقت تحكي، شفافك خلقت تنباس، تقبر قلبي هالضحكة والشام وصف الالماس، شفافك ما خلقت تحكي، شفافك خلقت تنباس. خدي بقى يا دينا، أغنية جريئة كمان غنى لك بيس بيس بيس. لا مش بيس، بوس بوس بوس. ما خلقت لتنباس مش لتنبيس. هلا تيتا لطيفة عم تظبط الأجواء بين دينا وفارس الليلة. يلا يا رب يا رب يا رب يكون حديث البلد وشه خير. قل له عن هالبنت. ايدنا بزنارك يا رب. يلا ليكي شو حلو نحن وطالعين من هون وتزبط القصة. يا ويلي. يا جيب لي على الكورة. العروس زفوق على الوريد مشوق، زفوا العروس زفوق على الوريد مشوق، وعريسها شيخ الشام هنوها فيه هنوها. زفوا العروس زفوق على الوريد مشوق. رح يخوت. عم نمزح والله، عم نمزح. فارس فارس عم نمزح. عم نمزح، ما تقلب وجهك هلا. انا زعلان لانه عم نمزح. شو بدك مشان؟ حلوة، برافو. بس ركبت القصة. بعتقد اكثر حدا رح يتشكرني الليلة هي والدتك. اكيد. فبقول لها اذا بدك تتشكريني منيح وهيك حضري لي شيء طيب لانه طالعين لعندي خلي لي قلبك باول الشهر مشان ال spécial. خلي لي قلبك. بكون طريق هيك جعنا شوي على الطريق يا ست ام فارس. تيتا لطيفة، برنامجك على نار لطيفة مكمل خلال شهر رمضان بعد 3 سنين على انطلاقته على ال OTV. تيتا لطيفة، اليوم عم بتصوري فوازير رمضان مع الفنانة نيكول طعمه. نعم. وعرفنا انك رح ترقصي فيها. نعم. رح ترقصي معنا باخر السهرة، بس نسمع اغاني فارس. ورقصت، بس كيف رقصت؟ اثنين هدوني. واحد يهديني من هون وواحد من هون وبرقص. ايه ليش لا؟ ليش لا؟ برافو عليكي. ايه لا رقصت على موسيقى عربي. بتفرج على فوازير رمضان شو حلوة. اكيد. إيه اذا وجودك فيها بأدي. رندا لقداح. رندا لقداح كمان موجه لها تحياتنا. ولورا خباز كمان. لورا خباز فنانة وهودي حبيبات قلبي. قديره. تحياتنا لهم كلهم ولإلك انت على راس الليستا. تيتا لطيفة، رح نعمل لك interview اسمه اخر مرة. هيك لنشوف. okay تيتا لطيفة، يعني من بعد هيك ما بتعودوا تحكوا معي خالص؟ لا اخر مرة انت على راسنا. لا لا اخر مرة. لا اخر مرة ما في اخر مرة معنا، بدنا دائما هيك بحديث البلد. يعني. تيتا لطيفة و interview اخر مرة. تيتا لطيفة، بالصراحة وبدون لف ودوران، نعم. آخر مرة دق قلبك بقوة بس شفتي شخص. بس شفتي شخص. بس شفت شخص؟ يا دلي شخص معين. يا دلي صار إلي هلا بالزمانات. الله الله من زمان، من زمان كان يدق، بس هلا نية إلي شي 30 سنة ما في لا طن ولا ولا شيء، وهلا شهرة وعم تلتقي بناس كثير ولا شيء، حتى إذا حطيتي إيدك هون بتلاقي ما شيء، ما في شيء. على كل حال قلبك كبير كثير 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 تيتا لطيفة. لا هو لأنه كبير بطل يدق. إذا نحن مش عم بدق كيف أنت بده يدق؟ آخر مرة قلتي بحبك بهمس. بهمسة على الواطي؟ ايه هيك هيك وغرام. ايه وغرام. ليكي هيدي بقولها لابن ابن الصغير، هو عايشين معي بالبيت. بتعرفي ليه؟ الله يخلي لك. ميرسي. لانه هن ابن انطونيو عنده شابين. نعم. بس الصغير فيهم، صغير شو يعني اولاد جامعه، بس انه الصغير فيهم بكون رايحة تنام بيلحقني مثل خيالي، بغطيني وبقول لي تيتا اذا بدك شيء بالليل وعيني انا. حبيبي. عرفت كيف؟ برافو. وهو ورايح بيلقط لي اجري وببوسه. يعني هيدا هيدا سحب لي قلبي من جوا. الله يخلي لك اياه. شو اسمه؟ وكل رودولفو. رودولفو. هيد يعني انا كل الولاد ولادي بحبهم، عندي 12 حفيد الله يخليهم. الله. وعندي 5 ولاد احفادي. الله يخلي لك اياهم. بس هو بيعطيكي عاطفة غير. هيدا العاطفة لانه عايش معه. هلا عرفت كيف الانسان اللي بيعيش مع الثاني بيتعلق فيه اكثر. اكيد. ايه بيتعلق فيه اكثر، بس هيدا يعني غير شكل. الله يعطيك. هيدا اللي بقول له بحبك. الله يخلي لك اياه رودولفو. بوسه كبيرة منا كلنا من حديث البلد، لانه اللي بيعرف قيمة ستة بيعرف قيمة اهله بنشاف الحال فيه، فتحياتنا الكبيرة لك. اخر مرة رقصتي بالفوازير؟ ايه بالفوازير. شو رقصتي؟ جايبه Dancing with the Stars معنا. اي غنية طبل وزمر، انا بعرف شو هاد الغنية. شيء يعني شيء ايه ايقاع يعني. رقصت ولبست فستان وهو فيه ومع والله هويتي فيه منيح. يعني ما تقولي الا فوازير. اخر مرة بكيتي؟ اخر مرة بكيت هلا هي وعم تذكر رودولفو تبكي من الفرح كانت. دمعت. هلا بكيت. بكيت زعلتي يعني. اخر مرة زعلت ليكي على عيد الامهات لما بتذكر امي ببكي. الله يرحمه. يا لطيف. حلو. الله يرحمه. بتضل الام غالية قد ما مرقت السنين. اخر مرة كتبت رسالة حب؟ رزق الله، رزق الله. هلا عم بتذكريني دخيلك، رديني لورا حتى اعمل لك مكتوب هالقد غرام اخر رسالة. طيب خلينا نعتبر هلا نحن عندنا مكنه الزمان ورديناك لورا. يا ريت بلشي اكتبي لنا رسالة غرام. يا ريت يا ريت اكتبي لنا رسالة غرام. تذكر هيك، تخيلي الفارس على الفارس على الحصان الابيض. يا حبيب العمر، يا حبيب العمر، إني أكتب إليك هذه الرسالة وقلبي يتدفق حبا وعيوني تنظر إليك من بعيد لبعيد، وأنا بانتظارك يا حبيب القلب. الأمضاء لطيف سعادة. حلو. آخر كلمة. آخر كلمة شو؟ بتحبي تقوليها؟ هلا بحدث هلا بحبكم كلكم. الله يخليك. واحنا كمان. هلا بدنا بوسه سوا من فارس ودينا على خطة لطيفة. يلا يلا بوسه. ارجع لورا، ارجع لورا بس يقربوا. شو بدي اعمل؟ بدهم يبوسوك اثنيناتكم. تيتا لطيفة بدهم يبوسوك اثنيناتكم. رح يبوسك على خدك. بس يقربوا ارجع لورا انت بسرعة. يلا. لا لا قربوا.